انا طبيبه تاع وحده الطب الوقائي في الجامعة. عندنا حنايا كانوا عندنا اخ بلا سمحت قبل la rentrée عاد le 15، alors que حنا كانوا les étudiants دخلوا باش نديروا نهاية الموسم الجامعي. كان عندنا درنا ب des vagues، les étudiants قراو ب des vagues، كاين première vague، deuxième vague، troisième vague، الحمد لله كملناها. mais toujours عندنا le problème تاع la sensibilisation. كيما قلت انا نديروها من فيفري لهنا، توعاو شوية، بصح une fois من بعد عاودوا les cas نقصوا، c'est bon. دوكا ils prennent pas ça، ils prennent ça à la légère. عندنا toujours المشكل معاهم على le port de bavette وعلى ال rassemblement في الجامعة. كيف حنايا on est à cheval معاهم، مع الامين العام، مع المدير، le port de bavette qui est obligatoire ولا la désinfection. عندنا la désinfection ثاني تاع الجامعة، نديرو ب le produit حنايا à chaque fois في cabinet médical ولا même في les endroits، في les amphis، في les salles TD. هذه هي، c'est ce qu'on fait. عندكم un seul problème؟ oui. عندكم مشكل في هذا ال côté de l'université، aux alentours de l'université. والسي بالك السي سعيد بودميعه، خليك الاخت الجامعة. تكملي ال intervention تاعك، اي باش نطلبك سعيد يتدخل باش عندنا ال programme تاع l'abattage تاع الكلاب المتشرده اللي تكلمنا عليها البارح، باش ندو كاع les dispositions qui s'imposent pour lancer l'opération qui s'avère nécessaire، utile، ثاني كما يقول لك باش نقضوا على هذه الكلاب المتشرده اللي راها تكون خطر على صحة المواطنين و la sécurité publique يعني. وشكرا، كملي. في هذه الخلية تاع الازمه، باش pour votre information، حنا on n'est pas la première réunion، on n'est pas la deuxième réunion. راه صافي من مارس وحنا نجبدوا وحنا نخدموا وحنا نعملوا. دكتور تربس، دكتور خونا راه حاضر، حبيبنا ثاني راه هنايا، كاع الاطباء راهم هنا. وعيينا، نقول لك الصح عيينا، parce que ما عندناش غير هذه، عندنا d'autres d'autres tâches. d'autres tâches في البلديه، في الدائره. في الحقيقة بنادم راه يعيا. كوم الجزائرية للمياه راها موجودة، والعمال تاعنا مشكورين، ما يدخلوش لديارهم حتى يوفروا الماء في هاد، surtout في هاد la période هذه تاع المرض هذا. واي حاجة رانا هنايا موجودين معكم. شكرا. خصنا كل واحد يجيب ال véhicule تاعه باش تكون عندنا باش قافله. قافله طويلة. ماذا بيا تاع الجامعة كون يشوفنا المنظمات الطلابيه، les jeunes، باش يعاونونا في الاخر بال الاخر، ولا كانش des associations تاع. كيف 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 كيف. scientifiquement حنا التعقيم c'est psychologique، اش كنديرو في الطريق ونديرو c'est psychologique. التعقيم باش تكون dans les normes كل يوم تعقم. la semaine prochaine غادي نتصلوا بالصياده باش نديروا لكم جوج حملات ولا ثلاث حملات في الجامعة. في ان شاء الله باذن الله. قاطعي باش نقولوا خطيره. ماذا بينا باش نعاودوا ان شاء الله avec l'accord de tout le monde هنا، بالحضور تاع الجماعة جماعة الخير، dans 10 jours هكاك. شحال نديروها 10 jours سعيد؟ المباشرة ممكن هو يتحمل هذه المسؤوليه، يعرف هذا قيمة الوباء والمرض ويوعي هو على حسب المسؤولية تاعو بيت ولا في سجلنا تاع. ولا ثاني دور الجمعيات، ماذا بهم يزيدوا يدخلوا هذا، surtout المجتمع المدني يدخل بطريقة غير مباشره. هو ممكن يحس روحه مراش مسؤول، لان يقول لك كيفاش نكون في سيارة وحدي ودير bavette ثاني وحدي. واحد ام باش يقول له، قال لي جا intervenir، خدمنا معاه bavette normal، وما درنا له مخالفة عادي جا. بعد القافلة نديروا اللقاء هنا على مستوى البلدية باش نديروا التقييم تاع النشاطات تاعنا، on évalue، on évalue le travail تاع la caravane هذه. وشكرا مرة ثانية والجلسه. Certains spécialistes يقول لك même نديرو des vidéos تاع la réa شاون cacher le visage تاع le malade. لا. Cacher le visage تاع le malade، قال لك c'est un électrochoc للناس تاع برا، دخلت في le cadre تاع l'éducation. نبدا. شواي faut cacher le malade وجهه. الطبيب باش نفوتوا الكلمة.